كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير. انا رجعتكم اليوم بواحد الوصفه طبيعيه للعلاج الكحه ونزله البرد اللي دابا كاينه. كنتمنى تنال اعجابكم، تصلح ليكم وليداتكم، ولكن ماشي البيبي الصغار طبعا، يعني من عامين الفوق. كنتمنى ان تصيبوا عليها، والله يعطيكم الصحه والعافيه، والله يحفظ الجميع، والله يشافي الجميع. الوصفه ديالي الاولى عباره عن فليو، هاد الحلوى كتباع في المحلات العاديين، اي بقال عنده ديال النعناع ولا هي ديال الفليو. هيا كيفاش كتكون من داخل. شنو الوصفه اللي كتعملوا؟ كتسخنوا الحليب بحال اللي كتشوفوا، كنعملوا الحليب يسخن مزيان وكنحطوا فيه هاد الحلوى، كنحطوها تما تذوب، وكنزيدوا مغرفه ديال الفليو، كنضيفوها على الحليب وكنخلطوا مزيان وكنشربوها في الليل، كنكونوا مغطيين مزيان. انا هذه هي اللي عملتها وصبت عليها. كنت ديجا سجلتكم فيديو، قلت لكم انا عيانه بزاف، مشكيت عليكم وداكشي، كنت السعله وكان عندي البروده بزاف في صدري. شربت هذه يومين، ربي جاب الشفاء والعافيه. الوصفه الثانيه حتى هي مجربه وكيعملوها كانوا اجدادنا مش شحال هذه. كنتمنى ترجعوا تعملوا داكشي الطبيعي البنات وتبعدوا من الدوايات وانتيبيوتيك. هذه حتى هي مزيونه، عباره على كيمون بحال اللي كتشوفوا، مغرفه ديال الكيمون، كنزيدوا عليها زيت العود بواحد الكميه اللي نتوما كتشوفوا تقدروا تاكلوها، وكتاكلوا مغرفه في الليل لمده 3 ايام البنات في الليل. حتى هي وصفه مزيونه بزاف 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 للكحه والبروده ديال الجسم. كنتمنى لكم الصحه والعافيه، وان شاء الله يا ربي تسيبوا على هاد الوصفات الجوج طبيعيين. وكنتمنى تزيد بالنسبه للمشاركه في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وكتبوا لي التعليقات ديالكم باش نجاوبكم حتى انا. السلام عليكم.